اسحب كرت. طيب اسحب من هون، ورجيني شو طلع لك. طلع لك 500,000 وطلع لك لون ازرق. جبت ثياب العيد؟ لا والله لسه. طيب معلش نروح نجيبهم سوا، حابة عايدك انا اليوم، بس بدنا نجيب لي ثياب لون ازرق. ها انت سحبت اللون الازرق، 500,000. شو معك؟ طيب معنا ترجعنا نروح؟ يلا. في محل ببالك؟ لا. ما في محل ببالك؟ طب بما انك هون بتشتغل، ما عندك، ما بتعرف المحلات، بتعرف يعني في حدا على بالك من عنده شيء؟ لا والله. لا بدك تساعدني. شو اسمك؟ تيم. اول شيء تيم، هي تاني تيم بيطلع معي اليوم. طيب تيم بدك تساعدني. اول شيء قد ايه عمرك؟ 13 سنة. 13 سنة. شو قياسك؟ بتعرف قياسك؟ لا والله ما بالعادة أنا بشتري. ما بالعادة اشتري، بدنا نتسوق سوا، بدنا ننبسط، بدنا نتمشور. انت ما عم تتمشور معي، هيك حاستك مكتئب متضايق. معك مبسوط رايح تجيب ثياب؟ بتعرف انا بلا. ما حدا يقول لي جيب لك ثياب، ضحكت من هون لهون. طلع هيك انت بس تلاقي محل ممكن نجيب من عنده. شو بتشتغل يا تيم؟ بالأكل، توصيل طلبات. توصيل طلبات، برافو عليك. بتدرس؟ لا والله. ليش؟ بطل. ما بتحب؟ ايه. والله ولا انا بحب، بس بدنا ندرس، هي ضرورية، لازم تدرس. ما بدي نظر عليك، انا كثير بكره الواحد اللي بيقعد بينصح، بس والله العظيم الدراسة يعني صح تعلقها على الحيط للشهادة، بس لازم الواحد يجيب شهادته، يكون معه شهادة. صح. طب تيم شو حلمك؟ لحد مو مقرر هلا. مو مقرر حلمك؟ لا. تيم لا عنده حلم، لا عنده ثياب بباله، لا بيحب الدراسة. تيم أنا غاصبتك شي لتطلع معي، اعمل هيك على الشاشة إذا غاصبتك. طب يلا تعال، أنا أخذني الحديث مع تيم، ما تطلعت على المحلات. تيم أنا عم فكر هاد عنده مقاسك، نفوت نجرب؟ نفوت. يلا يا تيم. تيم رايح معي غصب عني. خلينا نشوف خيارات، شو رأيك؟ يعني يا هيك ونجيب بنطلون يا نشوف خيارات تانية. ماشي. تمام، هي مقاسه ما؟ يا سلام. تمام يلا، معلش خلي هدول هون لحظة. ما في مشكلة. يلا تفضل يا تيم. صوفي قياسه بس أزرق. ايه ما بيأثر. عليها تنزيلات ترجع 130. الداخلية خيار. بدك تعطي رأيك ولا ما بدك تعطي رأيك؟ تعال أقول لك أنت اطلب. هي صار عندك خيار، خيارين. هلا بنشوف هنيك. أنا عم طلع، هي ما في منها، ما هي صغيرة. تعال نشوف شو في خيارات تانية. في طقم أزرق يكون أزرق؟ قياسه. يعطيك العافية. فيرجينيا. طقم 4 قطع. 4 قطع؟ 4 قطع بنطلون، اسمحي لي شوي. يلا. هذا بنطلون ماريز بيجي. تيم شوفهم. وبيجي معنا تيشيرت زرقاء. هلا هي بتجي مع باراشوت. قميص، ايه. و vest جينز. و vest جينز، هي عملية. قطعة كثير حلوة. طيب ليك لقلك تيم، يا بناخذ هذا الطقم كامل يا بنشوف يعني الكنزات ومطبق عليهم بنطلون. لا هذا الطقم. هذا الطقم عجبك؟ ايه. اكيد؟ اكيد. تقيس ولا قياسك؟ قياس. لا قياسي. قياسه منيح؟ ممتاز قياس ان شاء الله. انت 13 ما؟ 13. يلا اذا كبير بضل معك. لا تمام تمام. يطلع فيه. بلا ما عليه نخليه يقيس. ثواني خاصة الصبية. ما عليك كرمالي تقيس. يلا نستنى، أنا مبسوطة مع تيم. تيم كم أخ عندك؟ صبيان لا والله ما عندي. صبيان ما عندك، بنات؟ 4. بنات حلوين. كل حلقة بقول إنه البنات حلوين. 4 بنات أصغر منا؟ أكبر مني. أكبر منك. طيب أنت بتصرف على البيت؟ لا بس بتطلع مصروفك. ايه بطلع مصروفي بس. أبوك موجود؟ ايه الحمد لله. الحمد لله، الله يخلي لك إياه يا رب، يخلي لك أهلك كلهم. منيح الشغل يا تيم؟ ايه. تيم بس ما بصير مثل ما قلت لي برا ما عندك حلم بدك تحط حلم، سألته برا قلت له شو حلمك؟ أنا ما عندي حلم، ما فكرت لسه، أنا ما فكرت. لا ما بصير، لازم يكون عندك حلم وتحققه إن شاء الله. شو هيدا؟ شو هالتيم هاد؟ تيم خرج رجع مرة ثانية. كثير حلوين، عجبوك؟ أكيد؟ أكيد ولا في خيارات ثانية؟ أكيد. طب حسسني إنك مبسوط، أمانة هات إيدك لبوس. أمانة حسسني إنك مبسوط. مغصوب شيء؟ لا. طيب ماشي، أكيد حبيتهم؟ أكيد. طيب يلا تيم، رجع لثيابك. لنضبهم. تكرم عينك. قد ايه حسابنا؟ ان شاء الله مبارك. الله يبارك فيك. 500. تفضل حبيبي، مبروك ان شاء الله. عوضين. يسلم هالايدين، شكرا كثير لك. شرف. شكرا لكم. اهلا وسهلا. انا متابعه. تيم عفوا يا تيم حبيبي. هلا انا كثير انبسطت فيك. وأنا كمان. وراح اتركك بس تروح على الشغل لحالك لانه انا حكمل هيك، ماشي؟ ورمضان كريم وعيد سعيد. هلا صار فينا نقول عيد سعيد. ماشي قلبي، معش اخذ المي. يلا bye يا تيم.